أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم वैसा है ना खुशबू जो हाँ बस يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر يوم تبلى السرائر فما له من قوة فما له من قوة ولا ناصر والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل आगे देखे में فمهل الكافرين أمهلهم رويدا صدق الله العظيم.